المهم اللي انت تعيش كتير. تمام. المهم اللي انت تعيش كبير. بص الروب يا جماعه عامل ازاي؟ حاجه كده فخامه. الشغل اللوكس ده النهارده ب 200 و150. احنا ازاي ب 245 النهارده ب 150 جنيه بولر بوتن خروج ب 250 جنيه. فاضي بالبنطلون بالروب 70 جنيه لحد 4 اكس كل 210 يا جماعه. فخامه. مخروج صوف ب 320 جنيه. 140 جنيه ثلاث قطع 82 90 اس ار ثلاث قطع يا جماعه ب 210 النهارده ب 480 300 جنيه. تسلم يا جماعه. غزل 385 جنيه بولر جوه وبره 150 جنيه 500 جنيه. تعالى اصلا وليس امر اللايك للفيديو ده 185 تمارا ما يعرفش حاجه. تمارا ده النهارده ب 130 جنيه. خد سكرين كل ده النهارده معانا بتاعته زي ما قطيفه ب 245 جنيه 300 جنيه. تسلم برده ب 250 النهارده ب 200 جنيه ده النهارده ب 280 كده معانا التشكيل ما شاء الله عليه ب 210 ثلاث قطع ب 205 النهارده ب 280 جنيه صفار وب 200 جنيه ب 175 جنيه ده بيك سايز ب 190 جنيه. الاسبوع الجاي هنجيب ميزان ونبيع بالكيلو. انتوا ماشيين؟ طب معانا ب 230 ب 220 ب 220 150 النهارده ب 170 جنيه 79 دي ب 175 الروب ب 190 جنيه 125 جنيه لحد ب 220 جنيه يا جماعه. شوفها بص تقيله ب 300 جنيه ده ماشي على 280 حاجات محترمه. بص لسه ار دي 280 جنيه مقاسات خاصه يا جماعه ل 7 ايه. ناخد سكرين كام النهارده؟ ده ماشي. بصوا الجمال ب 210 دي النهارده ب 275 ده اس ار. خدوا سكرين. تسلم ايه من عند المسا النهارده جبنا لكم شويه براندات كده باسعار جمله الجمله. العنوان بالتفصيل هينزل لكم اتصور حالا. هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق. وحابه اقول لكم شغل تصفيات الصيفي لسه موجود فيه بعض الكميات جوه يا جماعه موجوده لسه في تصفيات الصيفي. للناس اللي كانت بتسالني الشغل موجود ولا لا يا مكه لسه موجود يا جماعه. اخرنا امتى؟ اخرنا في الصيف يوم السبت يا جماعه. الحقوا عشان هيشيلوا الصيف يوم السبت ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. ازيك يا شعريه؟ ازيك يا باشا؟ ايه الاخبار؟ النهارده فيديو شتوي ان شاء الله. كله شتوي هنعمل لك النهارده فيديو بس عايزين نقول لهم في حاجات صيفي لسه موجوده ولا موجود؟ كل حاجه موجوده. تمام. الصيف شغال عندنا دايري. تمام شغال على طول. والكازينوهات شغاله معانا دايري. تمام ان شاء الله باذن الله. هنبدا مع بعض الشيء. الاسعار ان شاء الله باذن الله من 150 جنيه. من 150 150 جنيه هديك بجوه محترمه. تعالى وانش هنا. بص كده تعالى لنا كده. نبدا معاك بجامع فارو بولر زي كده. بولر زي كده ب 150 جنيه. دي النهارده ب 150 جنيه بولر جوه وبره. تسلم ايدك. المقاس مرتاح. عشان اجيش في حلوان وبركي. تمام. عشان اجيش في حلوان وبركي. تمام. رمضان المسا كله ب 150. ده كاش ثلاث قطع. ثلاث قطع يا جماعه. ادي الطاقيه. ادي الطاقيه بتاعته زي ما انتم شايفين. وادي الفوتوير. وادي الفوتوير ثلاث قطع زي ما انتم شايفين. اتفضل كده. 140 جنيه. استنى لنا بقى كده عشان شعريه ايه هيقيس لكم الطاقيه كبيره. ب 140 جنيه ثلاث قطع يا جماعه. على تمام ثلاث قطع على 140. هديك ترنج. بص يا باشا ب 315. ب 315. لسه بنقول يا ام سهل. ده ميلتون يا جماعه خروج ب 315. ب 210. استنى لي يعني 315 ولا 210؟ قرب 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 قرب. افرد لنا بقى. 210. ده النهارده معانا ب 210 يا جماعه. ميلتون مبطل. اتفرج براحته وبعدين نرجع مكه. على 210. اتفرج بمزاجه. ب 210. تسلم ايديك. تمام. عندنا ترنج زي كده يا جماعه فارو برضو. ده فارو. بص كده حاجه محترمه جدا يعني. حلو قوي. بص كده ادي البنطلون. تسلم ايدك. مش المهم تعيش كتير. كام النهارده الترنج؟ 85 يا جماعه. استنى لنا بقى. 85 ده النهارده ب 185 جنيه بولر جوه وبره. تسلم ايدك. ايه الجمال ده يا شعري؟ 185 185 سلوبيتا ب 185 يا جماعه. مقاسه ما شاء الله عليه. 185 185 انا عشان اجيش في حلوان وبركي. حلو قوي. دي كده مهر. دي الدفات. انا عرفت ان هي مقاسات. بنطلون صح كده؟ 75 2 اكس 80 4 اكس لارج 90 جنيه يا جماعه. اتفضل بقى معايا. بفضل الله. يعني بدأ معانا من كام؟ من 70؟ من 70 جنيه. من اول 70 جنيه لحد 4 اكس كل ما بيزيد 10. بالظبط كده. تمام. بص كده. دي ب 200. ب 200 جنيه. البقرة يا جماعه النهارده ب 200 جنيه. تسلم ايدك على 200. 75. تمام. مش المهم اللي انت تعيش. الاطفال ب 175 يا جماعه. المهم اللي انت تعيش كبير. تسلم ايديك. باشا باشا. ثلاث قطع. ثلاث قطع. ده حلو قوي. وبنطلون. هتفرد معانا الطقم ده معلش كده شعريه. ده ثلاث قطع اهو يا جماعه. ده توب وبنطلون. خد البنطلون معاه. خد لنا بقى ناخد سكرين بالثلاث قطع. كام النهارده؟ بكام يا بابا؟ كام الثلاث قطع؟ 210. ثلاث قطع ب 205. 205. ثلاث قطع ب 205 يا جماعه. تسلم ايديك. ضهرك شويه شويه هتسمع عني كل شويه.
تسلم ايدك. معانا يابا تسلم ايدك. ايه الجمال ده؟ هات لنا البنطلون ده معلش. ده بيك سايز ب 190 جنيه. ده بيك سايز ب 190 جنيه يا جماعه. تسلم ايديك. طيب والرد قريب. زي كده يا جماعه برضه حاجه محترمه جدا بفضل الله. تمام. ده روب فرادون يا جماعه. بص كده ادي روب اهو. ده بولر جوه وبره. زبده زبده. كام النهارده؟ بص اهو. بص يا جمال الروب بكام النهارده؟ ب 220. بص روب ده بطانيه. روب يا جماعه. بص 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 روب زبده يا جماعه. بص بطانيه. بص يا جمال الروب. قلت لنا بكام النهارده؟ بكام يابا؟ بكام؟ ب 220. ب 220. المهم اللي انت هتعيش كتير. تمام. المهم اللي انت تعيش كبير. بصوا ده ب 220 يا جماعه. روب البقره برده كده يا جماعه. بص كده. تسلم ايدك. تمام. ب 190 جنيه ده. ب 190 جنيه والشتوي. بص ده 190 جنيه بقى الشتوي. ده الروب يا جماعه ده. بص الروب ده على 100. الروب ب 190 جنيه. تسلم ايديك على 190. تمام. ب 220. ب 220 جنيه يا جماعه. وتشوفها بولر. تخبيطات الشتوي هتبقى عرض ملوش مثيل. تسلم ايديك. تمام. هديك عرض النهارده. تسلم ايديك. عندنا بيجامات زي كده يا جماعه برضه. بيجامات دي حاجات محترمه. بص اس ار دي يا جماعه. اس ار براند محترم واثاره كويسه. حاجات عاليه جدا. تمام. بكام الكاشات دي يا باشا؟ بص كده يا جماعه ب 210. بص كمان كده الكاشات والحته. بص يعني خامه وتقفيل حاجه محترمه جدا. استنى لنا ناخد السكرين اللي ده. كاش بكام؟ ب 210. ده معاه فوتوير. بكام؟ ب 210. ب 210 يا جماعه. تسلم ايديك. على 210. تسلم ايديك. النهارده فيديو محترم. هات لنا بقى انت البنطلون جنب الدفايه كده. كام النهارده؟ ده شغل اس ار اللوكس يا جماعه. بكام النهارده؟ 275. ده اس ار يا جماعه. 275. الشكل بتاعه اهو يا جماعه على 275. تسلم ايديك. تمام. وادي شكله اهو. وادي شكل كمان اهو. 275. تمام. معانا برضو حاجه زي كده وبكود يا جماعه. ايه الجمال ده؟ 210. دي بيك سايز. دي النهارده بكام؟ ب 210. دي النهارده ب 210 بيك سايز. ما لحقناش ناخد السكرين. السعداوي يا باشا. ب 210 يا جماعه السعداوي. حاجه زي كده البقره بجيبها بقى ثلاث قطع. ثلاث قطع. معلش تعالى امسك معانا كده يا شعريه. دي ثلاث قطع عشان ناخد سكرين بس. وادي البادي. خد البادي منه بقى عشان ناخد سكرين على الروب. هات يا باشا. افرد معانا كده. ثلاث قطع بكام؟ ادي الجاكيت اهو. تمام. وادي البادا اهو. تمام. ب 320 جنيه. ب 320. دي باضي يا جماعه. باضي بالبنطلون بالروب. ثلاث قطع ب 320 جنيه. ثلاث قطع ب 320. تسلم ايدك. عندنا حاجه زي كده برضو طق. ده طق. ايه الجمال ده؟ طق طق. عامل شغل حلو قوي على فكره. بفضل الله. 175. دي ب 175. بص الجمال ب 175. تمام. بص الجمال ب 175. بص الجمال. بص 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 ده شورت تحفه تحفه. بص الجمال مطرز. معلش كده. معلش يا باشا اهو ب 175. ده طقم. ادينا ظهره. طيب بصوا. ايوه تسلم ايدك. ب 175. ب 175 جنيه يا جماعه. تسلم ايديك على 175. تمام. نرجع بقى نتفرج على الحته دي بقى بتاع اس 4. الله الله الله. طقم ثلاث قطع. بصوا الشياكه تحفه. بص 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 اس ار. الناس اللي بتدور على البراندات يا جماعه. قلت لي بكام؟ 335 جنيه. 335 اس ار. ثلاث قطع يا جماعه قطيفه. تسلم ايديك. والله تحت الالوان. 50 جنيه. تمام. بص اس ار عاملها بكام؟ حاجه محترمه. 300 وكام. تمام. 335. حلو قوي. الوانها كتير. 335. كل ده ب 335 يا جماعه. ثلاث قطع. بص كده برضه يا جماعه. بص كده حاجه محترمه جدا برضه. تمام. اتفضل. بكام؟ بصوا كده معانا. ب 245. جيب 245. افرد لي التيشيرت جنبها بقى. انا بس عايز اوريكم حاجه. بصوا البيجامه عامله ازاي ب 245 جنيه. حلو قوي. تسلم ايديك. تشكيل حلو جدا هنا برده. في حاجه زي كده. بصوا اللي جاي ده برده. بصوا كده. حلو قوي. دي 245 جنيه. ده كله وان سايز. ها؟ كل الشغل ده وان سايز. اللي هو يلبس فيه 85. بالظبط. 2 اكس مرتاح. 2 اكس مرتاح. هات لي البنطلون جنبها ناخد سكرين. اهو يا باشا. بصوا كده تحفه. كام النهارده؟ ب 245. قطيفه ب 245 جنيه. حلو قوي. تسلم ايديك. كل دي براندات قرايب يا جماعه زي كده. دي جنه. بيبقى اسعارها مهوت شويه. ب 180 جنيه. ب 180 جنيه الروب. 180 جنيه. تسلم ايدك على 180 جنيه. اسعارها حلوه. بصوا كده. بصوا الجمال. ايه الجمال ده؟ ب 230 جنيه بس. 230. نفتح نتفرج عليها. تسلم ايديك نشوفها. اهو. دي ب 230. العرايس اللي عايزه شغلك حلو هتلاقوه هنا. واسعار جمله الجمله يا جماعه 230. الله ده قطيفه يا جماعه تحفه. بص كده. حلو قوي قوي. عامله زي القطيفه كده. مش عارفه. عارفين القطيفه الكوري؟ ده النهارده قلت لي بكام؟ امسك لي كده معلش. 230 جنيه. خدوا سكرين يا جماعه اللي عايز ياخد. كل ده النهارده معانا ب 230.
تسلم ايديك. طبعا في اللبس مختلف جدا. اه في اللبس بصوا الاميره ملك عامله شغل حلو برده. ماشي تسلم ايديك. لو لسه مكملين لحد دلوقتي بالله عليكم فضلا وليس امرا لايك للفيديو ده. هنيجي هنا برده ملتونات بقى حاجات خروج. تسلم ايدك. تمام الملتون والخروج بصوا كده. اه تجيب البنطلون جنبها على طول. 250 جنيه يا جماعه ده النهارده ميلتون خروج. ميلتون خروج ب 250 جنيه. تسلم ايديك على 250. تمام 250 جنيه حلو قوي على 250. موديل تاني برده ب 250. 250 وادي موديل كمان تاني اهو. كل ده ب 250 يا جماعه. تسلم ايديك. بتاعه جامد بقى. اه تحفه ده. الزهري برده ب 250 زهري. بص كده تسلم ايديك. عندي سربتات اطفال. اطفال احنا بنجيب لكم من كل حته. من 2 ل 12. بكام النهارده؟ 125. 125 هنشوفها برده. واجيب لكم الاسود بتاعها كمان. قلت لي بكام؟ ب 125. ده النهارده ب 125 جنيه لحد ما 12. تسلم ايدك على 125. وادي البقره اهي. والبقره بتاعتك كام؟ البقره دي محير بقى. 12 14 16. تمام عامله 170 جنيه. 170 اه. البقره يا جماعه البقره محيرات على 170 جنيه. ب 170 دي النهارده ب 170 جنيه. تسلم ايدك. تمام ركزوا معانا في الاسعار. عندنا درجات فارو برضو حاجات محترمه. الفارو ايه الجمال والشيء حاجه نظيفه. بصوا كده تسلم ايديك. الحمد لله. بصوا كده يا جماعه. اه حلو جدا ده. ده كام النهارده؟ 200 جنيه. ده النهارده معانا فرو ب 200 جنيه. يعني عندنا فرو ب 100 وكسور وعندنا ب 200 على حسب امكانيات كل حد هتلاقي. تمام تسلم ايديك. وشعريه جاي لنا بعرض كده. عندنا شغل ايه الجمال ده؟ بكام؟ 260. 260 تمام. ده اللي هو البولر الزبده اللي زي القطيفه كده. النهارده ب 260. تعالى يا رب. تعالوا بصوا كده ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟ استنى لي بس. ايه الشياكه دي؟ محترمه جدا. استنى لي. لا لا ده تحفه. بصوا التطريزه. بصوا التطريزه. بصوا من هنا. استنى لي بقى يعني الشغل اللوكس ده النهارده ب 260 جنيه. تسلم ايديك على 260. تمام حلو قوي. هنكمل معاكم برده طول ما انتم ماشيين. البراندات اللي هنا يا باشا. براندات هنا يا باشا مربع 84. تعالى معايا الصورة هنا. بصوا كده. بصوا كده معانا التشكيل ما شاء الله عليه. خدوا لقطه بس على الكوبيل بس. بصوا بصوا ده الجوجي بقى حلو قوي. بصوا مصانع يا جماعه. مصانع وبراندات. تسلم ايديك. تمام تعالى لنا كده. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده استنى ده اللي هو البلانكت يا جماعه. استنى اخد عليه صوره. البلانكت ده عامل كام؟ عامل كام البلانكت؟ ب 350. البلانكت البار يا جماعه 350. واللي معاك ده كام؟ حاجه زي كده 370 جنيه. ب 370 جنيه. محترمه جدا. عايز اقول لك قمر على 370. تسلم ايدك. تمام. عندنا قطن برضه. قطن كامله. حلو قوي. كل حاجه في مصر كلها موجوده. صح ولا ده ايه؟ لا ده ماس. مصنع ماس. مش ماس. ماس يا جماعه حاجه ثانيه. تسلم ايديك. تمام. طقم البار الثلاث قطع. ده روزي. حلو قوي. كام ده النهارده؟ 335. 335. انا في حاجات بوريكم وفي حاجات كمل معانا. ورانا ايه بس كده. بص المشاهد مع تماره ما يعرفش حاجه. تماره شغل عالي. انا بفرجهم على الحته بتاعت تماره فاخر من الاخر. تعالى لنا كده. افتح انت على ما هو يفتح. كام النهارده يا سوري؟ كام دي معانا؟ فين يا باشا؟ 430 بس حاجه بولر. 430 ده اول مره نعمل بولر بالاسعار دي. ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟ بس تحفه حلوه قوي. عارفين الجاكيت الفرو الناعمه حاجه زي كده. تمام. طب امسك معاه بقى عشان ناخد عليه سكرين. كام النهارده الترنج كامل؟ ده النهارده ب 360. تمام 360 معطه ايه يا جماعه على 360. تسلم ايدك. تمام. ده طقم. ده معاه ايه؟ طقم خروج. طقم خروج صوف ب 320 جنيه. حلو قوي قوي. تسلم ايدك. براندات يا جماعه. والله حلو قوي. بص يا باشا الحته هنوريها لكم. دي تماره برده يا جماعه شغلها باين عليه تحفه. يعني عايزه اقول لكم الخامات رهيبه. تسلم ايدك. بصوا كده معانا 330 جنيه. خد لنا يا طارق كده الجمال ده. بص يا باشا انا عايزه اقول لكم الخامه تحفه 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 والله العظيم. حلو قوي. ده مبطنه جوه وبره. افرض لي قلت لي بكام يا طارق؟ 330 جنيه. النهارده ب 330. خدوا سكرين. كل ده النهارده معانا على 330. تسلم ايديك. تمام. تعال لنا بقى باللي معاك ورا ده. تعال تعال لنا بس بالواسع كده يبان. دي قطيفه كده. تعال كده. كام النهارده؟ البنطلون اهو ب 280 جنيه. ب 280 دي ترنجات بيتي وتمشي يا برضه. دي النهارده معانا على 280. تسلم ايدك. 500 جنيه. دي ب 500. افتح يا باشا بعد اذنك. ترنج ب 500 جنيه.
حلو قوي ده فور اس. اديكم حاجه صغيره 30 40 موديل ب 500 جنيه تمام. بكام يا عم احمد؟ 500 جنيه. بصوا سكرين بصوا كده، هات لي البنطلون جنبه كده. بصوا ده النهارده معانا ب 500 جنيه فوتو سكرين. تسلم ايه انت، تعيش كبير. حلو قوي على 500 جنيه يا جماعه. 500 جنيه ده فور اس يا جماعه. بص يا باشا تعال دي. بص يا باشا، بص يا باشا، احنا ما بنبيعش صوره على فكره. افتح دي يا باشا، بنبيع خامات اهي. بص يا باشا الخامات اهي. هات لي البنطلون جنبها كده. ايه الجمال ده؟ كام النهارده دي؟ 500 جنيه. لا بص، عايز اقول لكم ان دي قطيفه مضلع يا جماعه، شغل عالي قوي. 500 جنيه. تعالى لي انت كده بس، انت بتدارنا كده. بصوا كده دي معانا النهارده بكام؟ ب 500 جنيه. دي برده عليها 500. خدوا سكرينات. تسلم ايدك. بص تعالى لنا كده. كل ده قطشفه جوه بره. تسلم ايديك. بص الجمال يا عم احمد يا راوي. برضه 500 ولا ايه؟ قلنا فين يا باشا؟ شارع الجيش. ولا العتبه شارع الجيش وحلاوات. تسلم ايديك، افرد لنا كده. بص اللي جاي ده حلو قوي. 480. ده النهارده بكام؟ 480 جنيه. ده النهارده ب 480 جنيه يا جماعه. الشغل حلو قوي على 480. تسلم ايديك. تمام. بص كده على حاجه زي كده. تعالى لنا هنا افرد. تعالى معايا. تعالى يا باشا. بص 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 الشغل ما شاء الله اللهم بارك. اي ترنج ب 450 جنيه. اللي هو فور اس. اي ترنج ب 450 جنيه. اللي هو فور اس يا جماعه. 450. بص على الحته دي بقى الاول. بصوا كام النهارده؟ 410 بس. دي النهارده ب 410. يا جماعه ب 410. تسلم ايدك. تمام. 450 جنيه. فورس يا جماعه. 50 يا باشا. بص ارجع لنا خطوه معلش كده. اهو. دي النهارده اقول لك كام؟ 450. كل ده النهارده معانا على 450. ثانيه واحده اصور واحد واحد. 400. ده النهارده معانا على 450 جنيه. وده برده ب 450. تسلم ايدك. تمام. حلو قوي على 450. قول له 700 لارا بكام؟ ملناش في الشعبي، بلاش اندهاش عشان شعريه لسه ما جاش. بص يا باشا، 350 جنيه. ده النهارده معانا على 350 جنيه. ده لارا يا جماعه، انا بقول لكم البراندات بس. ده لارا الصيفي شغال دايري. قلنا كان بكام؟ كان ب 130 جنيه. 130. ب 130. بصوا كده الفشكوز يا جماعه. الصيف عندنا لسه ما خلصش. بصوا اهو يا جماعه على 130. بصوا اهو يا جماعه، كل ده النهارده على 130. خدوا سكرينات يا جماعه، كل ده النهارده ب 130 جنيه. تسلم ايدك. تمام، هنكمل مع بعض كده، ولو لسه مكملين واحد الله يوصلوا على النبي ولايك الفيديو ده. حلو قوي. افتح لنا هنا يا برنس. بصوا كده ب 300 جنيه. الشغل ما شاء الله عليه النهارده ب 300 جنيه. سوري بصوا بصوا انا بس عايز اخدها لكم سكرين. بصوا الجمال بكام النهارده يا احمد؟ بكام؟ 420. ده اللي هو المضلع يا جماعه على 420. قطيفه 300. قطيفه ب 300 جنيه. تسلم ايدك. تمام، واللي معاك ده كام يا شعريه؟ ب 300 جنيه يا باشا. بصوا كده حته 300 جنيه. دي قطيفه برده معانا النهارده على 300 جنيه. تسلم ايدك. تمام، 300 جنيه. 420. 300. انا عايز اقول لكم الشغل ما شاء الله عليه. ورينا البص يا باشا. عنوان ده شارع الجيش. هتلاقي البنطلون. عتب شارع الجيش محاونه باركي. بصوا الجمال. كام اللي معاك دي؟ 300 جنيه بس. دي النهارده ب 300 جنيه، قطيفه ب 300. تسلم ايدك. حلو قوي قوي. بص اللي جاي ده كام ده برده؟ 420. ده النهارده ب 420 جنيه. تسلم ايدك. مستورد يا جماعه. ايه ده؟ اقسم بالله 360 بنبيعها ب 210 و10. 210. 210. تعال لنا كده اما ناخد سكرين. بص الجمال ده كله ب 210. تسلم ايدك. ورينا الروب اللي معاك ده. بص بص ده بالفوتوير يا جماعه، بالايس كاب بتاعه. امسك بقول لك. النهارده كام؟ قبل ما انسى. بص جمال الروب. بص جمال الروب. تعال لنا كده. بص جمال الروب. تعال لنا هنا. بص جمال الروب. ايوه بص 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 بص. واحد. ايوه بص بص. كام النهارده؟ اللي يقول لك شعريه انتهى قول له عندها. قول له عندها. تسلم ايديك. النهارده بكام يا شعريه؟ بكام يابا الروب بتاع ميس اسماء؟ رقم 27. ب 290؟ حته. تسلم ايدك. ب 200 كام؟ ب 255. ده ب 255. في المصنع ده بكام؟ ب 280 جنيه. فتح وري الفيديو. ده جودي يا جماعه. ده جودي يا جماعه.
جودي يا باشا ب 280. جودي النهارده على 280. 280 استنى لنا نلحق ناخد سكرينات يفرد لنا. بص كل ده النهارده ب 280. تسلم ايديك كله على 280. اللوت ب 10 قطع وال 15 قطع اللي بتتباع ب 750 و800. عندنا هتبدا من 500 لحد 600. من 500 يا جماعه. من 500 لحد 500 جنيه. عشان على لك خمسه قبل ما انسى. 500. استنى لنا بس ده كام النهارده؟ 10 قطع و9 قطع. ده النهارده ب 280. كل ده النهارده ب 280 جنيه. تسلم ايديك تمام على 280. النهارده على الشتوي اللي يعمل زينا عليا الطلاق نقول له يا عمنا ب 300 جنيه. ده سماي ده ايه ده سيلا ده ولا ايه؟ ده سيلا يا باشا سيلا واللي معاك دي كام برضه؟ سيلا 80 بس دي برضه ب 280 300 جنيه ورينا كده سيلا ب 300 يا جماعه اعملوا سيرش على الماركات دي وانتوا تعرفوا اسعارها بره ايه فعشان تعرفوا ان انتوا معمول لكم خصم وبتاخدوا اسعار جمله الجمله بص يا النهارده بصوا الجمال بص كده اهو ارفع لنا ايدك سنه معلش كده يا شريف يا تمام يا طارق عامل كام قلنا؟ ده عامل 300 جنيه ده النهارده ب 300 جنيه برندات سيلا ب 300 جنيه يا جماعه بص نشوف الاسعار تسلم ايديك واللي معاك ده برضو يا احمد كل ده معانا النهارده على 300 تسلم ايدك تمام على 300 ولطقم دي كلها على عروض قال لي من 500 ل 600 لحد 650 احنا هنبيع بالكيلو الاسبوع الجاي هنجيب ميزان ونبيع بالكيلو تمام بص بص انا عايزك تفتح الطمي تفرج للزبون بص بص وانت عايزك تفتح الطمي تفرج للزبون بعد ما ده برضه سعره كام ارفع لنا معلش كده 680 دي كام قلنا 650 ب 300 تمام 650 شوف البرندات يا باشا بكام؟ حلو قوي ب 750 ب 780 ده ب 780 وده 750 عد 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 معانا طب افرد معاه كده معلش يا سوري ادي طقم على بعض اهو يا جماعه على بعض اهو ولسه في روب ادي الروب ايه الجمال ده شيل لنا بقى كل ما ندور كده نشوفكم ايه الجمال ده كام النهارده الطقم استنى لنا بس كده ناخد سكرين كام النهارده 780 ده النهارده 780 ده النهارده ب 780 جنيه حته حلو قوي 642 تمام تسلم ايدك حلو قوي ماشي بص الحته اللي جايه برده افتح قول له كام غزل 6 افرد معاه معلش كده يا طارق الطقم ده بصوا الجمال بص ادي الطقم ده كده ده طقم تاني قلنا بكام؟ بص يا عم استنى ما يفردوا لنا ده ده ب 650 بص لنا كده يا طارق ده النهارده ب 650 حلو قوي تسلم ايدك تمام بكام قلنا الجلابيه القطيفه بتاعت غزه 96 طبق بكام؟ اللهم صل على النبي يا باشا وفرج يا باشا كام؟ 345 جنيه ده دي ماركات يا جماعه غزل 345 كل ده ب 345 جنيه الفيديو ده للبراندات والشغل العالي تمام الوان العتبه عشان ما تجيش فوق مين؟ الوان بارك باركي بص يا باشا كل ده النهارده ب 300 وكام؟ بص الجمال وعندنا قطيفه جوه من كام؟ بص المصنع عامل ازاي؟ المصنع يبيع نفسه مش محتاج بياع ما شاء بص الجلابيه بص الشغل بص الروب الفرداري بص الطقم بص الجمال الجمال يا جماعه بص الروب افتح روب زي كده يا باشا قمر قمر بص واحد غيره راوي حلو قوي بص يا باشا ابص واحد غيره بص يا باشا بص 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 الجمال بص الجلابيه عامله ازاي بص الجلابيه عامله ازاي بص مش اي حد يشتغل مع جاكلين عايز اقول لك شكلها من جوه اللي يشتغل مع جاكلين يبقى بطل جاكلين اللي يشتغل مع المصنع ده في السوق يبقى بطل اللي يشتغل مع الماركه دي يبقى بطل ونقول له يا عمنا بص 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 يا باشا ايه الجمال ده ايه الجمال ده بكام النهارده؟ بص الجلابيه عامله ازاي؟ فعلنا بس ناخد سكرين كام النهارده؟ بص كده اقول له ايه الجمال ده؟ جاكلين 301 جاكلين يا جماعه كام؟ بص حلو قوي 380 380 بس عايز اقول لك فخامه اقول لك غسيل ولبس تلبس 20 سنه بصوا حلو قوي يا جماعه تلبس كام سنه؟ طريقه ونعمه قوي وما انت عمرك كام سنه؟ تسلم ايدك 40 سنه الحق الحق الانفجار ايه هو ده؟ الحق الانفجار يا باشا يا ده ربع بكام النهارده؟ 95 جنيه قطيفه بكام ده يا باشا؟ افرد لنا كده ب 295 تمام تسلم ايدك حلو قوي 95 يا باشا بص بص خد يا باشا بص الجمال ب 295 حلو قوي يا جماعه كل ده ب 295 جنيه سكرينات يا جماعه على 295 تسلم ايديك كل ده ب 295 جنيه لحد 5 اكس لحد 5 اكس ده بسمله بسمله وعندنا اسعار قطيفه اهدى شويه بصوا اللي جاي بص الجمال بص يا جماعه بص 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 ده جاكلين برضو ها لو انت مش عارف تسلم ايديك ده مقاسات ولا مقاس واحد ده؟ مقاسات تمام ب 600 جنيه ب 600 هفتح لك كام حته في جاي اتفرج عليه عشان ما تقولش انت حارمني من حاجه بص الروب عامل ازاي بص يا جمال ايه الجمال ده ايه الجمال ده بقول لك اللي بيشتغل مع جاكلين نقول له يا عمنا بص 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 من جوه عامل ازاي بص جمال الروب عامل ازاي
بصوا حاجه شيكه شيكه. ايه ده ايه ده؟ افرد معانا معلش كده يا سوري. بصوا شغل عامل ازاي ده فوتوير يا جماعه. بصوا الفوتوير. بصوا مبطن جوه. بصوا جمال شيكه شيكه. الوان العتبه عشان اقعدوش فوق مين. بصوا بصوا الوان بارك. ايه الجمال ده؟ ايه الشيكه دي؟ النهارده كام؟ ايه الجمال ده؟ حلو قوي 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 قوي. ب 600 جنيه ده النهارده. ب 600 جنيه ده كله براندات يا جماعه. طقم كامل على 600 جنيه. تسلم ايدك. تمام. جاي لك النهارده بقنبله. بص بص بكام؟ ب 280 جنيه. عباية امهات عطيفه ب 280 540. تسلم يا عم. كرش اكس 7 اكس 5 و6 و7 اكس بكام؟ ب 280 جنيه. تسلم ايديك. ورينا كده النهارده على 280. 280 يا باشا. بصوا كده افرد معانا يا طارق. الجمال ده كل ده معانا. ده اماتي بيك سايز يا جماعه ب 280. طب والله حلوه وعطيفه زبده يا جماعه. تسلم ايدك على 280. بصوا اللي جاي برده 280 جنيه يا باشا. ده برده النهارده على 280. ركزوا معانا. كل ده اماتي على 280. 280 جنيه النهارده. حلو قوي. تسلم ايديك على 280. عطيفه زبده يا جماعه بتبقى لكرة تحفه. بص اللي جاي برضه كلها لحد 5 و6 اكس. ها من 5 و6 اكس 5 و6 و7 اكس لحد 7 اكس. من 5 اكس ل 7 اكس. كل ده معانا النهارده ل 7 اكس على 280 جنيه. 280 جنيه. تسلم ايدك ب 280. حاجات زبده قطيفه تحفه. تسلم ايدك. تمام. كلها يا جماعه موديلات مختلفة وكلها مقاسات خاصة. 280 جنيه. كلها موديلات اماتي حلوة. على 280 جنيه مقاسات خاصة يا جماعه ل 7 اكس. تسلم ايدك. تسلم ايديك. تمام. تشكيل حلو قوي. بصوا معانا طقم من هنا اربع قطع يا جماعه. تمام. هتيجي يا طارق تفرد معانا معلش. ايه الجمال ده؟ استنى لي بس. وفرو ده ولا بولر ولا ايه بالظبط؟ ايه الجمال ده؟ بصوا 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 عامل ازاي؟ ايه الجمال ده؟ حلو قوي. لا ده انت هتدينا ظهر الروب ده عشان يبان. بصوا الروب يا جماعه عامل ازاي؟ حاجه كده فخامه. افرد لنا كده يا سوري. كام النهارده؟ 515. ده النهارده ب 515. عايز اقول لكم الروب 550. سوري 550 جنيه. روب عظمه طقم كامل على 550 جنيه. حلو قوي. تسلم ايديك. تمام. 550 لحد 4 اكس. عايز اقول لكم خلصت جوله النهارده من عند المسا. النهارده جبنا لكم شويه براندات كده باسعار جمله الجمله. العنوان بالتفصيل هينزل لكم اتصور حالا. هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق. وحابه اقول لكم شغل تصفيات الصيفي لسه موجود فيه بعض كميات جوه يا جماعه. موجوده لسه في تصفيات الصيفي للناس اللي كانت بتسالني الشغل موجود ولا لا يا مكه. لسه موجود يا جماعه. اخرنا امتى؟ اخرنا في الصيف يوم السبت يا جماعه. الحقوا عشان هيشيلوا الصيف يوم السبت ان شاء الله. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. احنا دلوقتي قدام مكتب الماسا يا جماعه في شارع الجيش في العتبه فوق حلواني باركي على طول. اقرب محطه مترو هتكون محطه مترو العتبه. احنا دلوقتي في قلب شارع الجيش في العتبه. لو هتركبوا هتنزلوا من اي مكان تنزلوا محطه مترو العتبه وتسالوا على شارع الجيش اللي على اوله كوبري الازهر. هتفضلوا ماشيين ومكملين لحد بعد دخل ضربه البرابره كده. ده دخل ضرب البرابره زي ما انتم شايفين. هتعدوا بعدها هتلاقوا حلواني باركي فوقه على طول مكتب الماسا زي ما انتم شايفين. ولو جايين من اتجاه مترو باب الشعريه هتيجوا من الاتجاه اللي انتم شايفينه ده. محطه مترو باب الشعريه في اخر شارع الجيش زي ما انتم شايفين كده. هتفضلوا ماشيين ومكملين برضو لحد قبل دخله درب البرابره. هتسالوا على حلواني باركي اللي هو قدامكم ده على طول مكتب الماسا فوق حلواني باركي على طول. هنمشي مع بعض كده وهوديكم للمكان بكل سهوله. المكان ما شاء الله اللهم بارك ملغم حرفيا. دي اليافطه بتاعتهم برضو زي ما انتم شايفين كده. هندخل زي ما انتم شايفين من الشارع ده على طول اللي بعد حلواني باركي. اول ممر يقابلنا على طول ده الممر اللي انت شايفينه ده مكتب الماسا يمين. ربنا يجعلنا من اهل اليمين. المكان كله ما شاء الله اللهم بارك بتاع الحاج رمضان الماسا. هتخشوا تلاقوا كل ما يخص لبس العرايس بقى شتوي وصيفي طول السنه. عندهم كمان لانجري اسعار جمله الجمله زي ما انت شايفين. عندهم شحن محافظات. شغل البراندات كله هتلاقوه موجود هناك. وعلى طول بيعمل عروض ما شاء الله اللهم بارك لكل المتابعين. كل اللي يروح يقول تابع قناه يوميات مكه عشان ياخد بنفس اسعار الفيديو. عايز اقول لكم المكان هنا كله ملغم لانجري وفي دور كامل للبس البيت يا جماعه لاستقبال والبيجامات. لو الفيديو عجبكم بقى ما تبخلوش عليا بلايك وشير. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.